علم الإنسان ما لم يعلم، والصلاة والسلام على النبي الأكرم وعلى آله وصحبه ذوي المجد والكرم. أما بعد، يطيب لي أولا أن أحييكم بتحية الإسلام، وتحية الإسلام السلام. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله. وقد وقفت بين أيديكم لأتحدث أمامكم عن موضوع أهمية اللغة العربية وفضلها. أيها المستمعون الكرام والأساتذة المشفقون، إن الله عز وجل أرسل في هذا العالم أكثر من 1124 ألف نبي ورسول أو أقل منه، لكن الله سبحانه وتعالى جعل رسولنا ونبينا محمدا صلى الله عليه وسلم خاتم النبيين، وفضله على سائر الأنبياء والمرسلين. وكذلك إن خالق السماوات والأرض خلق اللغات المختلفة والألسنة العديدة، كما قال الله تبارك وتعالى في تنزيله الكريم: ومن آياته خلق السماوات والأرض واختلاف ألسنتكم وألوانكم إن في ذلك لآية للعالمين. يعني أن هذه اللغات المختلفة والألسنة العديدة آية من الله جل جلاله. وها هنا أيضا جرت سنة الله تبارك وتعالى أن ليست كل لغة بسواء، بل فيها تفاضل وتمايز. وقد ذكر سبحانه وتعالى هذه اللغة أي اللغة العربية في مواضع عديدة من القرآن الكريم، كما قال الله تبارك وتعالى في كتابه العزيز: حامين والكتاب المبين إنا جعلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون. إنكم تعرفون أن هذه الآية وغيرها من الآيات تدل على أن الله تعالى اختار هذه اللغة من بين اللغات. وكذلك إن النبي صلى الله عليه وسلم قد ذكر هذه اللغة في كثير من الأحاديث. مثلا قال النبي صلى الله عليه وسلم: أول من فتق لسانه بالعربية المبينة إسماعيل عليه الصلاة والسلام. وقال عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه: تعلموا العربية فإنها من دينكم. وقال الإمام الشافعي رحمه الله تعالى: على كل مسلم أن يتعلم من اللسان العرب ما بلغه جهده. وقال الإمام الشافعي رحمه الله تعالى: حلي رجال العربية. وقال ابن تيمية رحمه الله تعالى: إن نفس اللغة العربية من الدين ومعرفتها فرض وواجب. وقال الإمام الدهلوي رحمه الله تعالى: السعيد منا من حصلت له مشاركة في لسان العرب. فثبتت بهذه الكلمات المذكورة أهمية اللغة العربية وفضلها. فنظرا إلى أهمية هذه اللغة وجب علينا أن نبذل جهدنا في الحصول على اللغة العربية. أكتفي بهذه الكلمات، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. ما شاء الله، أحسنت جيد.